شوية بس تو نديك الموية، شوية بس، دقيقة بس، دقيقة دقيقة دقيقة. يا جماعة والله زول ده عشان الناس زي كيف. شوية بس نخلوهم كلهم. ما عليك. نحن قاعدين هنا 5 يوم، 4 يوم بنشرب في بول، بول أي زول يبول نكبه في الكريستالة، وإننا بس الحمد لله حبشاي بنكبه للشفا ده، الحبشاي ده بنكبه في البول وبنخجه وبنديه حبة تراب، تراب ميتة بنخجه بنقطر عليه بنشرب البول من حليبه للناس. ما في ولا قطرة مويه، نقطة مويه ما في. قاعدين 4 يوم. الليلة لو أنتم ما جيتنا خلاص عندنا ناس خشوا غيبوبة، خشوا غيبوبة عادي. أنا جيت كده البنت فوق خلاص، خلاص منتهين كله، ما عندنا زول بيقدر بيتكلم مع أخوه، زول بيقدر بيتكلم مع أخوه ما في. فالحمد لله. السلام عليكم. جاي من وين أنت؟ من حمرة. لك كم يوم قاعدين؟ أول يوم. أول يوم قاعدين. كم يوم متعطلين؟ 6 يوم متعطلين. كم نفر في العربية؟ نشربك وربنا نشربك مويه. والله تمام. كم نفر انتم مركب؟ كم نفر؟ كم نفر مركب من هناك من العربية؟ 7. 7. خلاص تمام. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله السلامة يا رجالة، الحمد لله السلامة، الحمد لله السلامة، الحمد لله السلامة.